راك حابب تدخل دراهم بال freelance؟ اليوم جبنا لكم دوره تكوينيه. حبسي حبسي، ما تنصبي على الناس. في هاد la vidéo راح نشوفوا étape par étape كاع الوسائل وكاع الطرق اللي نبداو بهم freelance. السلام عليكم، معكم امين محي الدين، je suis le fondateur d'une agence digitale Velt Consulting و je suis créateur de contenu. وشنو هو ال freelance؟ صح، نبداو بمفهوم بسيط. freelance c'est tout simple، c'est le fait اللي نقدم خدمة والمقابل عندي مبلغ مالي معين. راني طالب جامعي ولا خدام وحاب نولي freelanceur، واش من domaine نخير؟ صح، la plupart du temps الناس كيسمعوا freelance يخمو directement l'aspect digital، تسمى اللي نعرفوهم كامل، graphic design، web design، développement d'applications et cetera. Mais كاين d'autres domaines. غدا نكون par exemple انايا نعرف نلعب تينيس، نعرف نلعب padel، je peux donner des cours en freelance. غدا نعرف نميتريزي des langues، كيف كيف نخدم ثاني en freelance. نكون coach sportif نخدم ثاني en freelance. نكون خياطه، زعما انت خياطة تقدري تفهمي مع une marque تجيب لك قماش، voilà، à chaque fois من نخيط لك بياسات دي 200 دينار، 300 دينار par pièce et cetera. تسمى تقريبا tous les domaines فيهم du travail en freelance. حبيت نكون freelanceur، واش لازم نخير؟ Est-ce que un domaine يكون يعجبني ولا فيه دراهم؟ هي لازم بين زوج. وشنو باك on commence toujours par العفسة اللي لازم نكون نحبها. وعلاش؟ Parce que كي نبداو حاجة au début رانا optimistes، ال moral راهو طالع، on est bien. وشنو برك au fur et à mesure رانا نهبطو، تسمى au fur et à mesure رانا نتعلموا وانا نبداو نشوفوا باللي c'est de plus en plus difficile. و la plupart تاع الناس يلحقوا هذيك تاع la vallée du désespoir تحتاني كامل، تماك يابوندونيو. Après اذا تكمل تماك خلاص بداو يجيوك les feedbacks positifs، بديت تتعلم، بديت تطلع en compétences، la confiance تاعك راح تكمل. Mais هذه تكون غير اذا راك passionné par le domaine، parce que راك تشوف ال premier mois، deuxième mois، troisième mois ماكش راح تدخل دراهم، تكره تحبس. بصح اذا حبيت le domaine هذاك راح تكمل فيه. في هاد l'étape لازم توجد ال portfolio. ال portfolio شنو هو؟ Document simple يعاود يديرو tracer انت واش خدمت avant. دوكا السيد كيسقسيك يقول لك واش درت ولا مع من خدمت ولا توري له هذاك le document هذاك. لازم يكون تخدم عليه مليح، donc faut que ça soit beau. Soit ديزاينيه، soit تروح ل Behance وتحط directement portfolio تاعك. Donc Behance c'est un site، peu importe واش تكون، تسمى في domaine تاع ال digital، que ce soit تاع le site web، تاع design، montage 3D et cetera، tu peux mettre le portfolio تاعك لتماك. كيفاش نفيكسي le prix تاع الخدمات تاوعي؟ صح، هذه c'est la question تعاود le plus. La vérité c'est que عندي 5 سنين وانا نسيي نعرف la réponse، واحد ما على بالو. Pour vous dire، ما كاش une méthode claire ولا، وراح plein de fois وين راح تمدو un prix من راسكم برك. دوكا le seul truc اللي تقدروا ديروه، كونتاكتيو par exemple des agences ولا des freelanceurs يكونوا à peu près le niveau تاعكم. D'accord. À partir de là, تشوف à peu près le marché وين راهو يدور. Le deuxième truc c'est que في ال début ما تكبرش كرشك. Le but تاعك تفاليدي بليك le service تاعك vaut عنده de la valeur والناس ils sont prêts à payer. ومن بعد بالعقل بالعقل زيد par exemple entre 10 jusqu'à 30%، و à chaque fois ما يزيدوا les clients باينة تزيد le prix، ما قانون العرض والطلب. حاجة واحدة اخرى في les prix، ديروا دائما des formules. دوكا اذا نخدم مع السيد شهر ونخدم معاه 3 شهور ولا 6 شهور ولا عام، ماشي le même prix. Donc à chaque fois ما يدي contrat مع ولا ندي une prestation راح تطول، نقصلو في le prix، c'est normal. و à chaque fois لازم يفارسيو، بالك تغلط دير الغلطة اللي درتها انايا وداروها 200 الف انسان، c'est que يدير confiance، à la fin يخلصوا منا شحال من انسان سرقوه، وتصرا وحد تصرا لك وراح تكمل تصرا لنا كامل. امين، قلنا كيفاش نجيبو les clients؟ صح، باش نجيبو les clients عندنا deux approches. الاولانية c'est l'inbound و deuxième c'est l'outbound. L'inbound هو le fait اللي تجيب des clients عندك. كيفاش؟ Par exemple بالمحتوى. دوك اذا انت شفت la vidéo تاعي، la prochaine fois تشوفني par exemple في événement راني نبروبوزي لك un service، est-ce que tu préfères تعطي لي انايا le marché هذا، تسمى انا اللي نخدم لك، ولا يجيك انسان jamais ما شفتو في حياتك يجي directement يبروبوزي؟ C'est clair que راك رايح تمدو الانسان اللي شفتو déjà ولا تعرفو. D'accord. Donc la création de contenu، le fait اللي تنعرف في les réseaux، bah ça permet de briser la glace هذيك qui كاين au début. Le but c'est t'apporter le maximum de valeur le client تاعك، même عفايس ما دومونداوهم لكش زيدهم زيادة cadeau. راك في ال début، ما مشيش هنا واحد دير الفايدة تاعك. من بعد fur et à mesure راح يريكومونديك. انا quand j'ai commencé ديت واحد مع زوج عباد، مع deux clients برك، بعد داك le client جاب لي client واحد اخر، مع ال client هذاك جاب لي client واحد اخر، وها رايحة، c'est un cercle. و le bouche à oreille هو le meilleur marketing. Donc le début c'est apporter de la valeur le client، دير اسم لعمرك. حاجة مهمة بزاف، قلنا كيفاش نفاكتوريو les clients تاعنا؟ صح، عندنا deux choix. La première، اذا ما عندك vraiment حتى كارت، شركة تقدر دير لك un contrat de consultant وشركه هذيك تخلص 15% عليك. D'accord. Mais ماشي كاع الناس يديروها. Par contre واش تقدر دير؟ كاين statut جديد تاع مقاول ذاتي، كاين plein de vidéos déjà عليه، درت انا déjà vidéo عليه ودرت une story à la une dédiée à ça. Donc روحوا ضربوا طلا، عندكم 0.5% برك d'impôt. Donc هادي comment facturer. واش تقول الاشخاص اللي يحبوا يتلونساو في ال freelance؟ Donc في هاد la vidéo شفنا كيفاش تجوز من 0 ل 1. Donc كل point اللي حكيت عليه يقدر يكون فيديو تاع 30 minutes واحدة اخرى. Donc انت بعقلك احكم point par point وكمل دير des recherches و approfondi. كاينه حاجة واحدة اخرى اللي نحكيو عليها اللي هي ال mindset اللي قبل ما تبدا، هذه ماشي حاجة سهلة، d'accord؟ ما في les réseaux، les vidéos اللي نشوفهم منا تبان بليك c'est facile، les créateurs de contenu يبينوها بليك c'est facile، mais كاين قوجات طريق، وهذه ça se fait pas en un jour، ça se fait pas en 2 jours، 3 jours، خدمة تاع شهور، تاع عوام. Donc y a de l'effort، y a du temps qui va être investi. Donc les mauvaises expériences راح يكونوا. صافي دوك انايا من 2020 ملي بديت مازالني نطيح، مازالني نوض، مازالني نزيد plus de طيحات que نوضات، et مازالني نتعلم et حنكمل نتعلم jusqu'à la fin. و le point le plus important، c'est que انت اسعى برك، اسعى، دير اللي عليك، دائما vise à être le meilleur ولا la meilleure. يعني هذا شغل طفل، mais c'est pour tout le monde، d'accord؟ ومن بعد الرزق على الله، ماشي على client، ماشي على partenaire، ماشي باش هكذا واحد ما يخلعك، ماشي تقول بليك voilà لازم نكسب client هدايا. Non، انت دير اللي عليك وربي يغنيك، والسلام عليكم.